Bonjour mes chers élèves, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نكملوا مع لي زيليف ديال لا بروميير اني كوليجيال. شفنا لو كورون الكتريك، شفنا لا طونسيون الكتريك. غادي نشوفوا واحد المفهوم جديد اليوم اللي هو لا ريزيستانس الكتريك اون arabe، هي المقاومه الكهربائيه. فوالا مي شير زيليف، غادي نشوفوا شنو هي هاد لا ريزيستانس الكتريك، شنو هو الدور ديالها في واحد السيركوي الكتريك اكسيتيرا. كيف ما كتعرفوا جميع، اي واحد فينا كان عنده راديو ما خدامش، كانت عنده مسجله ما خداماش، كان عنده بيسي ما خدامش، كيحلو كيلقى الوسط ديالو داير بحال هاد الشكل. تفهمنا؟ دونك لا ريزيستانس الكتريك او بيان ديك المقاومه هما هاد لي سيلندر اللي بالزرق وفيهم هاد لي سيركل ملونين، هذيك هي لا ريزيستانس، هذيك هي المقاومه. دونك حنا في هاد الكور غادي نشوفوا المفهوم ديالها، غنشوفوا لي كاركتيرستيك ديالها، غنشوفوا الدور ديالها في واحد السيركوي الكتريك كما قلت لكم. فوالا قالك دون لي زاباراي الكتريك او الكترونيك، يعني اي اباراي الكترونيه ولا الكتريك كيكونوا فيها هاد لي ريزيستانس ضروري. اون تروف بارفوا دي ديبول se présentent sous forme d'un petit cylindre sur lequel sont peints des anneaux de différentes couleurs. فوالا قال لك كنلقاو في هاد لي زاباراي الكترونيك اللي حليناهم من الوسط، كنلقاو دي بتيت سيلندر بهذا الشكل هذا وفيهم دي سيركل ملونين. فوالا كومون سابيل سو ديبول، اش كنسميو هاد الديبول هذا؟ الثنائي القطب شنو كيتسمى؟ اي كي لي سون رول دون ان سيركوي الكتريك، وشنو هو الدور ديالو في واحد السيركوي الكتريك. فوالا على بركه الله. Premièrement, notion de la résistance électrique، يعني مفهوم المقاومة الكهربائية. غادي نبداو بواحد l'expérience. قالك on réalise un circuit électrique comportant un générateur, un interrupteur et une lampe. On ajoute dans le même circuit un conducteur ohmique يعني résisteur, puis on mesure l'intensité du courant électrique. Voilà le symbole du conducteur ohmique هو هذا، المهم الرمز ديال الكونديكتور ohmique هو هذا. مزيان، شنو بغا يقولوا لي في هاد l'expérience؟ هاد l'expérience كان عندي واحد السيركوي كيتكون ليا من جينيراتور ومن بيل واحد لومبيرمتر. انتريبتور ما داروش، ولكن راه كاين انتريبتور مي سي با غاف. المهم كان عندي السيركوي بحال هكا في الاول. شنو درت انايا؟ قست انايا هاد لانتونسيتي دو كورون الكتريك، شديت واحد لومبيرمتر كيتركب اون سيري الا عقلتو، شفنا في لي فيديو اللي دازو قبل. شديت واحد لومبيرمتر وحسبت انا لانتونسيتي دو كورون الكتريك. شحال لقيتها؟ لقيت اي كتساوي 0.36 امبير. فهمنا؟ مزيان. من بعد خليت نفس السيركوي، شديت نفس السيركوي ولكن دخلت عليه انا واحد ديبول اخر اللي هو الكونديكتور اوميك او بيان الريزيستور. ها هو. تفهمنا؟ دخلته انايا في هذا السيركوي ديالي. اش كنلاحظ؟ كنلاحظ ملي جيت نحسب انا لانتونسيتي دو كورون الكتريك، ملي بغيت نعاود نحسب انا داك شده التيار الكهربائي، شده التيار الكهربائي ديالي نقصات. تفهمنا؟ كيف ما كتشوفوا هنا كانت لانتونسيتي دو كورون الكتريك ايكال 0.36 امبير. هنا من بعد ما دخلت انا هاد الكونديكتور اوميك شحال ولات كتساوي؟ ولات ليا لانتونسيتي دو كورون الكتريك ايكال 0.22 امبير. دونك اش وقع؟ لانتونسيتي دو كورون الكتريك نقصات. فوالا دونك نقصات من بعد ما دخلت انا هاد الكونديكتور اوميك. في هاد الحاله شنو نقدر نقول؟ في هاد الحاله نقدر نقول بان الكونديكتور اوميك ريزيست لو كورون الكتريك، يعني قاوم لي انا الكورون الكتريك. كانت 0.36، يعني مني دخلت انا هاد الكونديكتور اوميك قاوم لي انا هاد التيار الكهربائي، يعني مني قاومو لو كورون الكتريك اش وقع ليه؟ انقص. تفهمنا؟ هذا هو الاستنتاج اللي نقدروا نخرجوا به، يعني ان الدور ديال الريزيستور يعني هو بيان لو كونديكتور اوميك انه كيقاوم لي لو كورون الكتريك، يعني كينقص لي انا داك الكورون الكتريك. باردون. Voilà, هذا هو le rôle ديال الكونديكتور. Voilà pour l'observation. On observe que la lampe brille moins fort lorsqu'il est branché avec le conducteur ohmique. Voilà واحد الملاحظة أخرى ما شرتش لكم ليها، هو أنه من زدنا هذا الكونديكتور ohmique يعني هاد لا لامب نقصت الإضاءة ديالها، وبالتالي بأن ملي كتنقص الإضاءة ديالها يعني لو كورون إلكتريك راه نقص. تفهمنا؟ هذه هي الملاحظة اللي ما شرتش لكم ليها. دونك كانت عندي لانتونسيتي دو كورون إلكتريك بهذه القيمة، وكانت البورة كتضوي بإضاءة عاديه. من بعد ما زدت انا هذا الكونديكتور كوميك حطيته هنايا، اش وقع؟ الاضاءه ديال لا لامب نقصات. تفهمنا؟ وبالتالي حتى الكورون الكتريك نقص. مزيان. دونك قال لكم نوبسيرف كو لا لامب بغيل موان فور لورسكيل برونشي افيك لو كونديكتور اوميك، يعني البوله ضوات ليا قل من زدنا حنا داك الكونديكتور اوميك. اون اجوتون لو كونديكتور دون لو سيركوي لانتونسيتي دو كورون ديمينوي. من زدت انا داك الكونديكتور اوميك ديالي او بيان الريزيستور اش وقع؟ لانتونسيتي دو كورون diminue. Voilà, نقصات لي l'intensité du courant électrique. On dit que le courant pardon, on dit que le conducteur ohmique résiste au passage du courant électrique. Voilà, كنقول بأن الكونديكتور ohmique يعني الموصل الأومي ولا الريزيستور
كي ريزيستي ليا لو باساج دو كورون الكتريك، يعني كيقاوم ليا انا ديك لانتونسيتي دو كورون الكتريك، وبالتالي لانتونسيتي دو كورون الكتريك غادي تنقص. مزيان، هذه بور لوبسيرفاسيون. Maintenant pour la conclusion, le conducteur ohmique est caractérisé par une grandeur physique qu'on appelle la résistance. Voilà. Donc le conducteur ohmique ديالي كيتميز بواحد المقدار، داك المقدار كنسميه انا لا ريزيستانس، يعني كيتميز بكونه انه مقاوم، داكشي سميناه لا ريزيستانس، كيقاوم ليا لو كورون الكتريك. دونك هاد لا ريزيستانس الكتريك اي نوتي بار لا لتر اي، كنرمز ليها باش بار. دونك لا ريزيستانس ديالي باش غنرمز ليها بار. مزيان. وهاد لا ريزيستانس ار اي اكسبريمي اون اوم، يعني الوحده ديالها شناهي؟ هي الاوم، كنكتبها اوم بحال هكا او اش ام، والسيمبول ديال هاد الاوم هو هاد اوميغا، هذا شتيه جايه من اوميغا، اوم اوميغا. فوالا. دونك الغروندور باش كيتميز كونديكتور اوميك هو لا ريزيستانس، لو سيمبول ديال لا ريزيستانس هو ار، والوحده ديالها اللي هي لونيتي هي الاوم، كتكتب بحال هكا او كيترمز ليها بهذا الرمز. مزيان. وبحال كاع لي غروندور اللي شفنا، يعني سوا الامبير سوا الفولت، سوا لي غروندور اللي شفتو قبل نتوما في الابتدائي بحال لي ديستانس لي فوليوم، كلهم عندهم واحد لو طابلو ديال الكونفيرسيون، يعني جدول التحويلات. كذلك الاوم عنده واحد لو طابلو ديال التحويلات كما شفنا مع الامبير وشفنا مع الفولت. مزيان. كيكون عندي هنايا الاوم عنده المضاعفات ديالو، ديكا اوم، هكتو اوم، كيلو اوم الى اخره. كاين عندي واحد الوحده ما شفناهاش لا في الفولتميتر لا في الامبيرمتر اللي هي الميجا اوم، هي هذه. فوالا. دونك الجدول تقدروا تحطوه بهذا الشكل هذا، واي تحويل ديك الساعه راه غادي ديروه بكل سهوله، يعني راه داكشي كديروه من الابتدائي تقريبا، الجدول ديال التحويلات. مزيان. بالنسبه لواحد ليكزارسيس دابليكاسيون غادي نديروه اورالمون. عندك 2 كيلو اوم، كتجي تحط 2 في الكيلو اوم هنايا، بغاوه بالاوم غنبقى نزيد في الاصفار توصل للاوم. فوالا. دونك 2 كيلو اوم هي 2000 اوم. تفاهمنا؟ هذا اوم، هذا كيلو اوم. تفاهمنا؟ مزيان. دابا 700 اوم، كنجي كنحط 700 في الاوم، كنحط 0 هنا، 007 هنايا. مزيان. شحال كتساوي ليا بالاوم؟ هنا كاين واحد الغلط. اعتبروا مثلا 700 اوم شحال كتساوي ليا بالكيلو اوم؟ فوالا. غنحطوا 007. الا بغيتها بالكيلو اوم غندير 0.7. بغيتها بالميجا اوم غنبقى نزيد الاصفار حتى الميجا وندير الفيرغول هنا في الميجا. دونك راه كلشي كيعرف يدير جدول ديال التحويلات، يعني هادشي راه سي تري سامبل. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الباراغراف. دوزيامون ميزور دو لا ريزيستانس، كيفاش كنحسب انا هاد لا ريزيستانس؟ كيف ما شفنا في بالنسبه للامبير والفولت كان عندي واحد الجهاز، يعني لانتونسيتي دو كورون الكتريك ولا طونسيون الكتريك، كانوا عندي دي زاباري باش كنميزوري سوا الامبير متر سوا الفولت متر. حتى هنا غادي نشوفوا واحد الجهاز اخر كيتسمى الاوم متر، هو اللي كنحسب به انا la résistance ديالي. قالك pour mesurer la résistance d'un conducteur ohmique, on utilise un multimètre numérique en fonction de ohm mètre. Il suffit de repérer les calibres de la zone oméga. Le symbole de l'ohm mètre est فوالا. هذا هو لو سيمبول ديالو. الا بغيت انني نشيماتيزيه في واحد الشيما في واحد السيركوي، هذا هو الرمز ديالو. يعني كيف ما شفنا الامبير متر عنده رمز، شفنا الفولت متر عنده رمز، كذلك الاوم متر عنده رمز، كيكون بحال هكا، عنده بورن نيجاتيف بورن بوزيتيف، واحد الدائره وسط منه كاينه اوميغا. فوالا. هذه بالنسبه لا ميزور ديال لا ريزيستانس، يعني شنو هي لاباغاي اللي كنستعمل انا باش نميزوري ديك لا ريزيستانس. فوالا. غادي نشوفوا لي زيتاب بور ميزوري لا ريزيستانس بار الاومتر، يعني كيفاش شنو هما لي زيتاب اللي كنتبع باش انني نحسب لا ريزيستانس عن طريق واحد الاومتر. اول حاجه اون برونش ان فيل سور لا بورن اوميغا اي لوتر فيل سور لا بورن كوم. فوالا. كنشد واحد الفيش كنديرو في اوميغا هنايا كما كتشوفوا معايا، هذا هو الاومتر. فوالا. هذا ملتي متر، فيه فولت متر، فيه امبير متر اكسيتيرا، وفيه حتى الاوم متر. مزيان. كنبرونشي واحد الفيل في لابورن اوميغا والفيل الاخر في لابورن كوم. لابورن كوم هي لابورن نيجاتيف، ولابورن اوميغا هي لابورن بوزيتيف. فوالا. دونك لابورن اوميغا كتكون مع البلس ديال الريزيستور ديالي، ولابورن كوم كتكون مع الموان ديال الريزيستور ديالي، كيكون اون ديريفاسيون كما كتشوفوا بحال هكا. هذا هو لو كونديكتور اوميك، كيكون عندي بهذا الشكل. كنجي كنبرونشي انا داك الاومتر بهذه الطريقه هذه. تفهمنا؟ هادشي اللي كاين. اون كونيكت لو ريزيستور ا لومتر، كنربط الريزيستور ديالي مع الاومتر. اون اجيست لو كاليبر بوي اون نوتر لا فالور دو لا ريزيستانس ميزوري. كما شفنا بالنسبه للامبير متر وكما شفنا بالنسبه للفولت متر، كنختار الكاليبر المناسب وكنحسب ديك الساعه الريزيستانس ديالي تو سامبلومون. Voilà mes chers élèves, troisièmement, influence de la résistance dans un circuit. يعني غادي نشوفوا التأثير ديال المقاومة في واحد السيركوي إلكتريك. مزيان. غادي نشوفوا واحد البيتيت اكسبيريونس. اون رياليز لي مونتاج سويفون. شفنا هاد لي تخوا سيركوي.
السيركوي الاولاني اش عندي جينيراتور لامب، عندي كونديكتور اوميك او بيان ريزيستور، وعندي امبيرمتر باش نقيس لانتونسيتي دو كورون الكتريك. فوالا حسبت لانتونسيتي دو كورون الكتريك ولقيتها 0.22 امبير. فوالا في المونتاج الثاني خديت نفس المونتاج غير البلاصه ديال الامبير ديال الامبيرمتر بدلتها مع الكونديكتور اوميك. جبت الكونديكتور اوميك هنا والامبيرمتر رجعته بلاصه الكونديكتور اوميك كيف ما كتشوفوا معايا هنا. فوالا كان عندي هنا امبيرمتر ولا عندي الكونديكتور اوميك، هنا كان عندي الكونديكتور اوميك ولا عندي الامبير. فوالا اش كتلاحظوا بان لانتونسيتي دو كورون الكتريك بقات هي تفهمنا. دونك شنو بغي يقول، شنو غادي نقدر نستنتج انا من هاد التجربه هذه، انه واخا نبدل مثلا انا البلاصه ديال الكونديكتور اوميك يعني راه ما كيأثر بوالو، يعني ما كيبدل والو. يعني البلاصه اللي كيكون فيها الكونديكتور اوميك في السيركوي ديالي راه ماشي مهمه، يعني التاثير اللي غادي يديرو سواء خليته هنايا سواء جبتو هنا سواء جبتو هنايا، يعني كيبقى عنده نفس التاثير. فوالا كانت عندي لانتونسيتي دو كورون الكتريك كتساوي 0.22 امبير، بقات ليا لانتونسيتي دو كورون الكتريك كتساوي ليا 0.22 امبير. دونك البلاصه ما كيهمش نجيبو هنا ما كيبدل والو. تفهمنا مزيان. دابا غادي نشوفو بالنسبه للمونتاج الثالث. المونتاج الثالث حيدت انا هذا الكونديكتور، هذا الكونديكتور اوميك حيدته بمره كاع. اش كنلاحظ بان لانتونسيتي دو كورون الكتريك شناهي تزادت اوغمونت. فوالا دونك اي ولات كتساوي 0.36 امبير. هادشي شنو كيعني؟ كيزيد ياكد لينا داكشي اللي شفنا في البدايه ديال الكور، هو ان الكونديكتور اوميك كيقاوم لي انا الكورون الكتريك وكيهبط لي انا الكورون الكتريك. يعني الا درت انا الكونديكتور اوميك في السيركوي ديالي لانتونسيتي دو كورون الكتريك غادي تنزل. حيدت انا داك الكونديكتور اوميك من السيركوي ديالي لانتونسيتي دو كورون الكتريك اوغمونت. فوالا بالنسبه كونكلوزيون لو ريزيستور ديمينوي لانتونسيتي دو كورون الكتريك. هادشي اللي قلنا دابا بان لو ريزيستور كينقص ليا من لانتونسيتي دو كورون الكتريك. فوالا هادشي اللي قالوا هنا. لا بلاص كوكيب اون ريزيستونس الكتريك دون ان سيركوي سير نا با دامبورطونس. فوالا يعني البلاصه اللي كيشغل ليا انا هاد الكونديكتور اوميك في السيركوي ماشي مهمه. هادشي اللي شفنا في الاول، يعني سواء نديرو هنا سواء نديرو هنا راه ما كيبدل والو. تفهمنا مزيان. plus la résistance dans un circuit augmente et plus l'intensité du courant diminue. Voilà. قد ما كانت لا ريزيستونس كبيره، يعني قد ما كانت لا ريزيستونس كبيره ديال شي كونديكتور اوميك ملي كنديرو في واحد السيركوي، قد ما لانتونسيتي دو كورون الكتريك غتنزل. فوالا قد ما تزادت الريزيستونس قد ما كيهبط ليا الكورون الكتريك. تفهمنا؟ تزادت الريزيستونس كيهبط الكورون الكتريك، تزاد الكورون الكتريك كتهبط لا ريزيستونس. تفهمنا؟ هادشي اللي كاين. Maintenant l'olidash, on va passer à la quatrième paragraphe, code des couleurs. Voilà. كما قلت لكم بان الريزيستونس كتكون بهذا الشكل. كتلاحظوا هاد لي زانو ما داروهمش اعتباطيا، ما جاوش وداروهم غير هكاك لا بسبيل الله حيت باغيين يزوقوا هاد الريزيستونس ولا لا. عن طريق هاد لي زانو هاد الالوان يمكن لي نحدد القيمه ديال الريزيستونس بلا ما نستعمل مثلا انا واحد الاومتر. قالك اون بو كونيتر لا فالور دو لا ريزيستونس اون ديشيفرون لو كود دي كولور دي زانو دي ريزيستور. يعني تولي تشوف انت مثلا هاد الريزيستونس وتعرف القيمه ديالها بلا ما تدخل شي اومتر بلا والو. يعني نعرف انا الكود ديال، نعرف القيمه ديال لا فالور ديال هاد لا ريزيستونس من الشوفه. تفهمنا؟ باش عن طريق هاد الميثود هذه اللي غنوريكم دابا. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هنا قالك بور كونيتر لا فالور دو لا ريزيستونس، يعني باش نعرف القيمه ديال المقاومه دان كونديكتور اوميك، ديال واحد الموصل اومي لي فابريكون يعني الصناع بلاص دي زانو كولوري، داروا واحد لي زانو هما هاد لي سيركل كولوري ملونين. tout d'abord il faut placer la résistance devant soi comme l'indique le schéma ci-dessous avec les trois anneaux colorés à gauche. فوالا كنحطوا لا ريزيستونس ديالنا بهذا الشكل. كيكونوا عندي دوك ثلاثه ديال لي زانو هنايا، كيكون عندك واحد هنا سا ديبونج، عندك هنا ثلاثه ديال لي زانو ولا اربعه ديال لي زانو. المهم اللي خاصكم تحفظوا هو هذا الجدول، خاصكم تحفظوه عن ظهر قلب. يعني النوار كاين لي لو شيفر 0، المارون اللي هو القهوي كيعطيني 1، لو روج كيعطيني 2، لورانج كيعطيني 3، لو جون 4، فير كيعطيني 5، بلو 6، فيولي 7، غري كيعطيني 8، البلون كيعطيني 9، اولور كيعطيني بلوز او موان. كتسمى لا توليرونس هذه. يعني بالنسبه للور والارجون يعني الذهبي والفضي ما كيعطينيش الشيفر، كيعطيني واحد الحاجه كتسمى توليرونس، كتكون بلوز او موان 5% ولا 5% ولا بلوز او موان 10%. فهمنا مزيان؟ غادي نوريكم الميثود كيفاش كنحدد انا القيمه ديال لا ريزيستونس انطلاقا من هذه الالوان. دابا اعتبروا معايا هاد لا ريزيستونس هذه عندي خضر وعندي ازرق وعندي احمر. فوالا وعندي هنايا ذهبي. مزيان. بالنسبه لاول سيركل اللي هو 5 كنمشي كنشوف عندي اللون الخضر. قبل ما نشوف انا في هاد الارقام اللي عندي اللون الخضر كنجي لهاد الجدول كنشوف هاد اللون الاخضر اش عندي 5 كنحط 5. فهمنا؟ اللون الخضر كنحط 5. مزيان. هذا بالنسبه للسيركل الاولاني.
ولا لانو الاولاني. لانو الثاني عندي زرق، زرق شحال عنده لو شيفر ديالو هو 6، كنجي كنحط 6 فوالا. بالنسبه للانو الثالث هذا ما كيانديكيش ليا دوك العدد، كيانديكي ليا لو نومبر دي زيرو، يعني شحال من زيرو غنزيد لهاد الاعداد هادو. تفهمنا مزيان؟ مزيان. شوفوا معايا المثال، عندي الاحمر، هو الاحمر هنا لو روج، مثلا جوج ديال الاصفار فوالا، عندي جوج، يعني شحال من صفر غادي نزيد؟ غنزيد جوج ديال الاصفار. مثلا كون كان عندي هذا اللون هذا، كون كان عندي فيولي بنفسجي، غنجي للفيولي، شحال لو شيفر ديالو هو 7، يعني شحال من صفر غادي نزيد؟ 7 ديال الاصفار. ما كنكتبش 7 بحال لانو الاولاني ولانو الثاني، لا، يعني لانو الثالث انديكي ليا، كيحدد ليا عدد الاصفار اللي غادي نزيد. يعني صا ديبون اللون اللي عندي اللون مثلا بنفسجي، شحال شنو هو لو شيفر اللي كيميز اللون البنفسجي؟ هو 7، دونك غنزيد 7 ديال الاصفار. هنا علاش ضربوا في 100؟ يعني زادوا جوج الاصفار، سوا زادوا جوج الاصفار سوا ضربوا في 100 بحال. هنا لحقاش عندي لو روج، ولو روج لو شيفر اللي كيميزو هو 2، دونك شحال من صفر غادي نزيد؟ غادي نزيد جوج الاصفار. دونك بالنسبه لهاد لا ريزيستونس هادي، يعني القيمه ديالها لا فالور ديالها هي 5600، وكاين عندي هنا بلوز او موان 5%. من جات هاد 5%؟ كنشوف لا توليرونس. لا توليرونس هو هاد لانو اللي كيكون معزول هنايا، كيكون بعيد على هاد لي زانو الاخرين، ما كيكونش حداهم. عندي ذهبي، دونك غادي تكون عندي بلوز او موان 5%. كون كان عندي فضي غادي ندير بلوز او موان 10%. فوالا هادشي اللي قال لكم هنا. لانو الاولاني والثاني، هو لانو الاولاني والثاني، لي دو بروميي انو انديك لي دو بروميي شيفر دو لا فالور دو لا ريزيستونس. فوالا هادشي اللي شفنا، كيانديكيو ليا لي شيفر. مثلا الخضر لو شيفر ديالو هو 5 كنكتبها، الزرق لو شيفر ديالو هو 6 كنكتبها. هادشي اللي داروا معكم هنا. لانو الثالث قال لك il indique le nombre de zéro à rajouter، يعني عدد الاصفار اللي غادي نزيد. وهادشي اللي قلت لكم، هذا بالنسبه للانو الثالث، يعني كيبين لي عدد الاصفار اللي غادي نزيد باش انني نعرف داك لا فالور ديال ديك لا ريزيستونس اللي عندي. فوالا بوغ نوتر ايغون ناجوت فوالا دو زيرو هاد المثال. فوالا كما كتشوفوا معايا، دونك القيمه ديال هاد لا ريزيستونس هي 5600. لا فالور دو لا ريزيستونس اي دونك 5600. من جاتني 5600؟ الخضر عطاني 5، ها هو الخضر عطاني 5. الزرق عطاني 6، ها هي فين كتبتها. ولو روج عطاني لو نومبر دي زيرو اللي غادي نزيد. لو روج شحال لو شيفر ديالو هو جوج، دونك غادي نزيد شحال من صفر؟ جوج ديال الاصفار. دونك هاني عرفت القيمه ديال لا ريزيستونس. نتوما في التمارين يقدر يعطيك واحد لا ريزيستونس بحال هكا ويقول لك حدد لي لا فالور ديالها. دونك نتوما خصكم تحفظوا هذا الجدول، ضروري انكم تحفظوه. غادي نوريكم واحد لاستيوس باش انكم تحفظوه وتعقلوا عليه. رابعا قالك لانو 4 سي هذا لانو الرابع هذا اللي كاين هنا، سي اون انديكاسيون دو فابريكون سور لا بريسيزيون دو لا فالور دو لا ريزيستونس اي لي دوني اون بورسونتاج، يعني كيتحدد بالبورسونتاج وكيتسمى كما قلت لكم لا توليرونس. كيكون بعاد على هاد لي زانو الاخرين، كيكون يا اما ذهبي يا اما بالفضه. كان ذهبي غادي ديروا بلوز او موان 5%، كان فضي غادي ديروا بلوز او موان 10%. فوالا واحد لاستيوس باش انكم تعقلوا على دوك الالوان، حيت صعيب انك تحفظ داك الجدول وتبقى عاقل عليه. Pour se souvenir de l'ordre de couleur dans le code couleur des résistances, apprenez la phrase. Voilà. يكفي انكم تحفظوا غير هذه الجمله غادي تعقلوا على ديك الالوان. كيفاش تعقلوا على هذه الجمله ديال ne mangez rien ou jeûnez voilà bien votre grande bêtise. ne اول الجدول اللي كتوريكم ديال الالوان باش كيبدا ليا بالنوار. دونك نو ان عنده زيرو. مزيان. نو هو النوار، يعني اول لون هو النوار عنده زيرو. مونج مارون. M هو لو مارون عنده لو نومبر لو شيفر 1. فوالا. ne mangez rien هو لو روج، دونك اللون الثالث هو لو روج. rien دونك لو شيفر ديالو هو 2. فوالا. او هو لورانج. هنايا داروا واحد اللون اخر مغاير، المهم هو لورانج. او هو لورانج يعني عنده لو شيفر 3. جوني جي اللي هو لو جون، يعني لو جون عنده لو شيفر 4. Voilà le vert, le chiffre 5. Bien, عندك le bleu, le chiffre 6. عندك le violet, le chiffre 7. Voilà, il y a votre bien bleu, V, il y a violet. Votre grande bêtise. Grande هو le gris. و bêtise هو le blanc, هو الابيض. فهمنا؟ Ne mangez rien ou jeûnez, voilà bien votre grande bêtise. الا حفظتي غير هذه الجمله غادي تحفظ الترتيب ديال الالوان وتعطيهم لوردغ ديالهم. كتبدا من زيرو، ما كنبداوش من واحد. نوار زيرو، المارون 1، روج 2، لورانج 3، جون 4، فير 5، بلو 6، فيولي 7، الغري 8، او البلون هو 9. عندي من زيرو حتى 9. الا حفظتي هذه الجمله راه غادي تحفظ لوردغ ديال الالوان. سينو ما دخلاتش هذه الجمله لراسك، رجع لذاك الجدول وحفظو عن ظهر قلب. هادشي اللي كاين. فوالا واحد المثال هنايا.
كما كتشوفوا معايا هنا عندي واحد لا ريزيستونس. اول لون عندي هنايا هو لو جون، كنجي لو جون اش عندي؟ النوار هو 0، المارون هو 1، لو روج هو 2، لورانج هو 3، لو جون هو 4. تفهمنا؟ دونك هي كنحط 4، كنكتب 4 هنا. مزيان. كندوز للون الثاني. اللون الثاني عندي اش؟ عندي الفيولي. الفيولي اللي عقلتو يعني لو شيفر اللي كيميزو هو 7. ها انت 0 1 2 3 4 5 6 7. دونك الفيولي كيميزو لو شيفر 7، كنحط 7 هنايا. بالنسبه للانو الثالث قلنا ما كيعطينيش لو شيفر ولكن كيعطيني عدد الاصفار. مزيان. اش عندي؟ عندي لو روج، عندي لورانج هذا لورانج يعني الليموني. عندي 0 1 2 لورانج هو 3. دونك شحال من صفر عندي؟ عندي 3 0 يعني 3 ديال الاصفار. فهمنا؟ دونك القيمه ديال هاد لا ريزيستونس هي 4700 اوم كما كتشوفوا معايا هنايا. ار كتساوي 4000 جو ميكسكيوز باردون 47000 اوم. فوالا 45000 اوم. هذه بالنسبه لا فالور ديال لا ريزيستونس. ا سو نيفو on s'intéresse pas au quatrième anneau de tolérance présente en pourcentage. فوالا ما كان نهتمش بهاد لانو الاخراني ديال لا توليرونس. يعني ملي كنبغي نكتب لا فالور ديال لا ريزيستونس يكفي انني نكتب غير هادو وكندير الوحده ديال لا ريزيستونس. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الدرس. نتمنى نكون ما ثقلتش عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.